السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي نفوس هادئة. النهاردة هنتكلم عن نعم الله الكتيرة اللي بتحيط بينا وإحنا مش شايفينها، وإن إحنا عايشين حياتنا كأننا في سباق بنجري فيه من مشكلة لتانية، وبنقضي أيامنا بنفكر في الأشياء اللي ناقصانا وفي الحاجات اللي فقدناها والأمنيات اللي إحنا نفسنا تتحقق وما تحققتش، لدرجة إن إحنا بننشغل وبننسى شيء بسيط ممكن يغير حياتنا كلها، وهو إن إحنا بنعدد نعم الله بدل ما نقعد نعدد مشكلاتنا. لما هنبدأ ننظر إلى الأشياء اللي بنملكها والنعم الكتيرة اللي حوالينا، هنلاحظ إن ملامح الحياة بدأت تتغير قدامنا ببطء وبعد كده بسرعة، كأن ربنا بيفتح ليك باب ما شفتوش قبل كده. الامتنان والشكر مش مجرد كلمة ولا شعور مؤقت، الامتنان أسلوب حياة، إنك تستيقظ كل يوم صباحا وتقول الحمد لله رغم كل شيء بيمر بيك وبتحسه. الحمد لله لأننا ما زلنا نستطيع أن نحلم، أن نتغير، أن نحاول من جديد. الحمد لله إن في أشياء صغيرة بتحصل لينا كل يوم لكنها كافية إن هي تشعرنا بالسعادة وتشعر قلوبنا بالراحة. ومع الوقت هتكتشف إن الامتنان والشكر مش هو فقط اللي هيخليك تشوف الجوانب المضيئة، لا، ده هو اللي هيخليك تصنع الجوانب المضيئة دي. كل مرة هتشكر فيها ربنا على شيء بسيط كأنك بتقول للحياة أنا مستعد لشيء أكبر. كل مرة بتلتفت فيها وبتشوف النعم اللي بين إيديك كأنك بتفتح باب لنعم جديد ما كنتش تتوقعها. ولما نتعلم نعدد نعم الله علينا بدل من إن إحنا نشوف مشاكلنا فقط، هندرك إن الحياة كانت دايما أجمل مما نتخيل، وأن الله كان يحيط بنا في كل لحظة، لكننا كنا منشغلين بما لا نملكه عن النعم اللي إحنا بنملكها. إحنا في حياتنا اعتدنا النعمة والنعم اللي في إيدينا، اعتدنا وجودها لدرجة إن إحنا ما عدناش بنشوفها أو بنهتم بيها. من ضمن النعم ديت اللي لا حصر ليها صحتنا، نعمة، راحة بالنا، الأشخاص اللي بيحبونا بصدق، قدرتنا على النهوض بعد كل سقوط، حتى اللحظات الصغيرة اللي بتمنحنا شعور بالسعادة، شعور عابر. لكن لما تبدأ بالامتنان والشكر هتتغير مشاعرك وهيتغير يومك وهيتغير إحساسك بالحياة كلها، وهتحس إن كل شيء أصبح أهدى وهادئ وألطف وأقرب إلى قلبك، لأن الامتنان مش بيغير الواقع اللي حواليك، لأ، ده بيغير الطريقة اللي إحنا بنشوف بيها وبينعكس ذلك على كل شيء حوالينا. ذكر نفسك دايما إن الحياة مش سباق وليست مقارنة مع حد، كل منا له طرق مختلفة وتوقيت مختلف واختيار مختلف، وما كتبه الله لنا سيأتيك مهما تأخر، وما ظننت إنه بعيد سوف يأتيك في وقته. وكلما شعرت بالضيق تذكر إنك ترفع راسك للسماء وتقول أنا راضي بقلب مؤمن، والحمد لله على ما كان وما هو كائن وما سيأتي. فكلما ازداد شكرك ازدادت نعم الله حواليك، وكلما رضيت أبدلك الله بما هو خير، وكلما قلت الحمد لله على كل حال فتح الله لك أبوابا لم تكن تتوقعها. تذكر دائما إن نعم الله أكبر بكتير من أن تحصيها، وإن لطفه أوسع من أن تدركه. فالحمد لله على كل شيء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.